السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي امين. ما تنساوش تسجلوا الاعجاب بالصفحه ديالي، واللي ما مشاركش يشارك وفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد ديالي. مرحبا بكم. هذا النهار هادي نقدم لكم التتمه ديال روتيني اليومي ليوم الاربعاء، باش نوريكم شنو درت مع وليداتي، شنو درت مع وليداتي في العشية ديال اليوم الاربعاء. الفيديو الاول كان هضرت لكم على لي زاكتيفيتي اللي درت مع وليداتي الصباح، ودابا هاد الفيديو غادي نوريكم شنو درت مع وليداتي. كان هذاك الفيديو صورته في الصباح، ودابا غادي نوريكم شنو درت مع ولادي في العشيه. دونك العشيه خرجتهم، جينا لهنايا لهاد السنتر. هنايا كاين هادي يجيبوا واحد لوبانتر، يعني واحد الرسام اللي هادي يدير اكتيفيتي مع الدراري الصغار، وغادي نرسمو كاملين انا والولاد وهذاك الرسام، وغادي نديرو الرسومات. المهم غادي نخليكم تشوفوا كيفاش غادي ندوزو العشيه ديالنا ان شاء الله انا والوليدات ديالي. يلا نخليكم تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر. Comme ça, vous regardez. Non, regardez d'abord. Nora, c'est possible de me sortir des pinceaux, s'il te plaît, pour tout le monde. Elle m'avait dit qu'il y en avait plein. Ah ben, ils sont là. Tiens, regarde, t'as oublié de mettre le truc. Le scotch. Attends. Nora, on reste là. Nora, t'as pas mis le scotch là. Les bêtises. Eh ouais. Voilà, tu vois, regarde. Madame bêtise. Allez, vas-y, tiens, tiens, soulève. Voilà, mais mets le scotch. Soulève. Alors, Rania, va te mettre ma place. Oui, maman. C'est pas nul. C'est pas nul. C'est pas nul. Qui c'est qui a pas de blanc? Non. Ok, donc ça je le vais prendre. C'est pas nul, maman. Attends, ma chérie. Attends, mon amour. Montre le papier que tu as dessiné. Voilà, donc là ici, le traçage. C'est beau, hein? Voilà. Le traçage. Ouais, ouais, elle s'applique vachement bien au bout de la ligne. C'est la ligne. Aussi en blanc. Et oui, parce qu'il faut que ce soit très. Tu vois, tu as mis trop de noir au début. Autrement, tout noir, c'est super chouette, quoi. D'accord? Voilà, et là, il aurait fallu un petit peu de violet. Aussi, tu vois? Ok, donc, on va. Là, fermer là. Tu vois, là. Je peux regarder? Là. Tu vas aller voir son dessin? Oui. Ouais, il n'y a pas du blanc là? Le blanc. Je suis passée, j'ai pris un raccourci par mon secours. C'est bon, voilà, ok. Oh, donc, ah, pétard. Ah, bien. Oh, montre-le par pitié. Regardez. Ah, c'est beau. Qu'est-ce que tu en penses? Ouais. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Oh, waouh, oui, c'est beau. Alors bien évidemment. Oh, je vais d'abord avant d'y aller. Ça fait du bien, hein? Oh, c'est bien, hein? Ce qu'on a fait, il y a pas de part. Et attendez, avant de partir, je prends des photos. Oui, oui, oui. Des photos. Des photos de dessin, oui. On est plus simple. Non, non, ok.
Attention. Ah, doucement. Et voilà mon dessin. دخلنا للدار كملنا هذاك لاتولي ديال الديسان، وهادو هما الرسومات اللي درنا. هذا الرسم ديالي، هذا الرسم ديال رانيا، وهذا الرسم اللي دارت غيتا. انا من بعد ان شاء الله غادي نشري لهم كادرات وبحال هكا، غادي نديرهم باش هكا كنعلقهم في البيت ديالنا، وبناتي تعجبهم الحال، وتنشجعهم باش على هاد الاعمال وعلى هاد الاشغال اليدويه. وديما انا كندير مع بناتي دي زاتوليي كوم سا، يا اما في الدار يا اما خارج الدار. هاد لي زاتوليي مزيانين، الالوان مزيانين، تيلعبوا واحد الدور بزاف في التغيير ديال النفسيه والتغيير ديال المزاج، وكذلك مزيانين في التنميه ديال الذوق ديال الانسان. وهذا والاهم من هادشي كله، كيتشغلوا الاطفال وكيدوزوا وقتهم هكا في اعمال يدويه احسن ما يبقاو مقابلين غير التلفازه ولا التليفون ولا التابلت. كيف ما كتعرفوا التابلت ولا هاد الشاشات يعني عندها واحد الاثر سيء جدا على الادمغه ديال الوليدات ديالنا. فعلا حنا كندمروا الادمغه ديال الوليدات ديالنا، وتنمنعوا التطور ديال العقل ديالهم بهاد الاجهزه اللي دابا ولات طاغيه بزاف. والاغلب وللاسف الاغلبيه ديال الاباء تيعطيو لوليداتهم التابلت ويعطيوهم التليفون هكا باش يتلهاو عليهم ويهنيوهم وصافي. هذا خطأ كبير اللي كيديروه الآباء. نتمنى أن الأمهات يردوا البال لهاد المسألة ويحميوا وليداتهم من التابلت ومن هاد التليفون والتلفازة، لأنها فريمون كتأثر على الدماغ ديال الأطفال. وكيف ما كتلاحظوا انتشار بزاف ديال الاطفال اللي كيعانيوا من امراض التوحد وامراض كذلك نفسيه والحركيه، وبزاف ديال الامراض اللي متعلقه بهاد الاجهزه، والسبب ديالها هي هاد الاجهزه. هكا انا غادي نبقى نوريكم ندير لكم ديزاكتيفيتي اللي تقدوا ديروها مع وليداتكم باش تلهيوهم وباش تشغلوهم، وكذلك هاد لي زاتوليي ولا هاد لي زاكتيفيتي تنميو تعاونوا الدراري بزاف، وتنميو القدرات العقليه ديالهم، وتساعدوهم باش تساعدهم بزاف بزاف بزاف. ما تنسونيش من لي لايك والاشتراك، ومرحبا بكم وبالسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.